فريريتي وفريزيتي، الخطوط التونسية روتار اير ترحب بكم وتعلمكم أن موعد هذا الفيديو عدد 10,000 مشترك متأخر للغاية. كامل الطاقم الفني يعتذر لهذا التأخير وشكرا. Thank you. يو قبل ما نبدا الفيديو هذه نحب نشكركم برشا اللي تعدينا ليتاب نتاع 10,000 ابوني. فريمون يعطيكم الصحة فردا. يمشيش راسك يولي كبير و10,000 وكل خرم الكل. ريث روحك كوزان باهي. لا ما تخافوش، اخر عبد باش راسه يكبر في الدنيا هذيا هو السيد هذايا. اصلا مازلت مانيش مستوعب اللي فما 10,000 عبد واقفين مع الشين هذيا ويحبوا لها كان الخير. اريغاتو جوزايماس. بالمناسبه هذيا نحب نقول لكم اللي قاعد نخدم على زوز ولا 3 بروجيات اخرين ابار خرمولوجيا، وهذا واحد منهم كيما ريتو التيتر نتاع الفيديو هذايا واللي هو اسك خرمو. كيفاش يخدم اسك خرمو؟ على كل 1000 ابوني باش نختار سؤال يطرحه واحد من المشتركين ونجاوب عليه في الفيديو اسك خرمو. وبيسكو الفيديو هذايا سبيسيال 10,000 ابوني باش نجاوب على 10 اسئله، وما دام انا ما نحبش الفيديو تكون طويله اخترت 10 اسئله سهلين نجم نجاوب عليهم في طون ريكورد. دونك توب كرونو. لماذا يعيش السمك في الماء؟ ولماذا الاثنين قبل الثلاثاء؟ لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال يراودني. يو نبداو باول سؤال سأله لنا ايزنبرغ. Does animal have a brain؟ لحظة. نينو فوالا. نينو يحبوا يسألوك عندك مخ ولا؟ تسيبني ما عنديش مخ. تسيب الكراسي. خليني ناكل. سيبني هاي. وات؟ به كان تقصد اسكو الحيوانات عندهم مخ؟ ايه عندهم مخ ويكون لاهي بالجهاز العصبي نتاعهم بالغريزه نتاعهم وبالحركه نتاعهم. وكيما ريتو في الفيديو اللي فاتت نتاع ترانسيومن اللي تلقاه جوست لهنا عملنا سيمولاسيون نتاع مخ نتاع دوده، هذا اللي برهن اللي انه الحيوانات عندها مخ. وكان تقصد اسكو عندهم كونشسنس ولا؟ فما بعض العلماء يقولوا اللي بعض الحيوانات عندهم كونشسنس ويحسوا بالحزن والفرح كيف الانسان، ما زالت انكور ديتود. نتعداو للسؤال نيميرو 2. Prove that Earth is flat. سوري برو ما نجمش نقنعك بحكايه كيف هكايا، والدليل القاطع كذبوا كذبوا سيريزمون. كان عندكم شك في الحكايه هذه ننفيتيكم انكم تتفرجوا في الفيديو نتاع فيسوس ونتاع استرونو جيك اللي فسروا الفازه هذه بطريقه مش نورمال. تلقاو لي ليان جوست في الديسكريبسيون. وان شاء الله الحكايه هذه تكون موضه وتتعدى، خاطر سيريزمون كان فما عباد ولاو يصدقوا الحكايه هذه سي لا اونت. Croyez-moi, c'est pas possible. C'est catastrophique. C'est la honte. سؤال نيميرو 3 يجينا من عند ليث عاشور مولا شين جيت. علاش البص ريحته منتنه؟ باهي الحقيقه ما فماش ايديوت كويشن، الاسئله الكل عندهم الامبورطونس نتاعهم. وكان واحد قال لك السؤال نتاعك بهين برا اجبدوا منقله. بريف علاش البص ريحته منتنه؟ مانيش مصدق اللي قاعد نجاوب في سؤال كيف هكا. الفار تتكون 100% من الغازات، يكون مقسوم 59% نيتروجين، 21% هيدروجين، 9% ثاني اكسيد الكربون، 7% ميثان، 3% اكسجين، و1% سلفور ديدروجين. هال 1% نتاع الزحي الشبر اللي ما يشبه لشيء هو الريسبونسابل على الريحه النوويه اللي تسيب فيها. فما جوست حاجتين نحب نزيدهم من المعلومات نتاعكم. هالثلاثه غازات هذوما الهيدروجين الاكسجين والميثان هما غازات قابله للاحتراق، معناتها لازم تنجم تحرق لنا عينينا، لازم تنجم تحرق لنا الدار. ثاني حاجه ال1% اللي قلت لكم عليه قبيله نتاع السلفور ديدروجين H2S هي فالور فاريابل حسب الماكله اللي قاعد تاكل فيها، معناتها تنجم تكثر ولا تنجم تنقص. بريحه البيت ولات هكايا. سؤال نيميرو 4 يجينا من عند الياس. How did scientists take pictures of our galaxy؟ بريمون يرحم والدين والديك في الكيسيون هذيا. لا الله يرحم والديك. كيستيون ياسر تحفونه، ما نعرفش كان سالتوا روحكم مره كيفاش صورنا الجالاكسي نتاعنا. اون فيت ما عندنا حتى ساتيليت ولا سونت بعيده برشا مش تنجم تصور لنا الجالاكسي نتاعنا. اون فيت الحكايه معقده شويه، التصاور اللي نشوفوا فيهم الكل في الانترنت هما تصاور فوتوشوبي والا تريتي، ما همش تصاور اوريجينال. وات؟ اون فيت اللي عملناه هو خدينا تصاور في البلاصه الموجوده فيها الارض، البارتي هذه كوا، وعملنا تصاور 360 دوغري. بعد ديزيكواسيون سيمولاسيون نيميريك عملنا اكسترابولاسيون وقلنا الجالاكسي نتاعنا تشبه للمنظر هذايا وتتحرك بالفاسون هذيا. يعني لازم تعرفوا اللي فما مارج ديرور نتاع 1 ولا 3%. نحب نزيد لمعلوماتكم اكثر سونت بعيده بعثها الانسان هي فواياجر 1 اللي ديجا مازالت كي خرجت من السيستم سولير. وكان تحبوا تتواصلوا اكثر في السوجي هذايا تلقاو اللين في الديسكريبسيون. كويشن نمبر 5 يجينا من عند محمد مدوري اي جلاديو. حكينا على الفوتون اللي عمل تيليبورتاسيون من الارض للساتيليت. لهنا جلاديو مش حلنا موضوع كبير برشا واللي هو ميكانيك كونتيك، وهذا سوجي مخصص له خرمولوجيا كامله في 2018. دونك وسع بالك شويه، جوست باش نفسر الحكايه هذه ونتعدى عليها مرور الكرام. التيليبورتاسيون اللي صارت ماهيش تيليبورتاسيون في مخك، نتاع هاني كنت هنا وليت هنا.
التليبورتاسيون اللي نحكيو عليها في الكا هذه هي لا تيليبورتاسيون كونتيك. فما ساتيليت بعثته الصين اسمه ميسيوس وين عملوا به اول تجربه نتاع لا تيليبورتاسيون كونتيك. من غير ما ندخل في التفاصيل نتاع التيوري هذه، فما برانسيب يقول كي نشدوا بارتيكول نقسموها في اثنين يقعدوا ديما ليي ببعضهم مهما كانت المسافه اللي تبعدهم. دونك اللي صار شدينا بارتيكول وقسمناها في اثنين، واحده قعدت في الارض وواحده مشات للساتيليت. كي نعملوا اكسيون للبارتي الاولى انستانتانيمون تصير رياكسيون في البارتي الثانيه ويكون هالبروسيسوس هذايا ديستركتيف. نعرف الريبونس هذايا بيزار شويه وسيت اون ريبونس باتو، مي كيما قلت مش في دقيقه ولا دقيقتين نجم نفسر لك الميكانيك كونتيك. دونك فوالا لا ميكانيك كونتيك نرجعوا للعام الجاي ونفسروها اون ديتاي. نمشيو للكيسيون نيميرو 6 نتاع سومو. هاي سومو، is it worth it to do this؟ الكرايوجينكس. سومو باش نجاوبك في 3 فيديوهات، فيديو ديجا تفرج فيها اون برانسيب اللي هي ترانسيومن، الفيديو الجايه في نوفمبر البرين ابلود، والفيديو نتاع ديسمبر ليمورتاليتي. دونك اون برانسيب باش نعمل باركور على لي بروسيسوس الكل نتاع ليمورتاليتي نتاع الانسان. السؤال اللي من بعده يجينا من عند مهدي، كي نوصل سرعه الضوء اسكو نولي تايم ترافلر؟ تيوريكمون اي، مي براتيكمون حاجه صعيبه على الاخر. باش نعطيك 3 اسباب بنال على الاخر. السبب الاولاني هو انك كي توصل سرعه الضوء البدن نتاعك يلفاس ديزانتيغري باش تتفتفت تروف وبدنك مشيت شوشط، اصلا تولي فحمه بشويه قبل ما توصل للفيتاس هذيك. اثنين سيبوزون لبسناك البدله نتاع فلاش وتولي ريزيستون للحكايه هذه. بان كي توصل للفيتاس هذيك لي بارتيكول نتاع الهيدروجين اللي هي اصغر بارتيكول باش يولي لي فيم نتاعهم كي لي فيم نتاع الكرتوش، وبدنك كي تنقب 10000 نقبه ويولي بدنك كامل كي كيس. ثالث حاجه سيبوزون لبسناك بدله ريزيستونت لكل شيء، يقعد لك البروبليم واللي هو البروبليم دو فريناج. فما ان برانسيب يتسمى لاكسيون الى رياكسيون، كي تستعب حيط بان الانرجي اللي باش تعطيها هي الانرجي اللي باش ترجع لك. نطبقوا لهنا ليكواسيون دو الانرجي سينيتيك في الريلاتيفيتي جينيرال، ونحطوا لهنا دو كونديسيون. الاولانيه اللي انه بدنك يوزن 80 كيلو، والثانيه السرعه نتاعك توصل 99.99% سرعه الضوء. ليكواسيون هذيا تشبه الخرمه هذيا. من غير ما ندخل في الديتاي نتاع ليكواسيون هذيا نحسبوا الانرجي سينيتيك ونبدلوها الميجاتون دو تي ان تي، نلقاو الانرجي اللي باش تسيبها حوالي 9500 ميجا طن دو تي ان تي. واقوى قنبله نوويه صنعها الانسان هي لا بومبا تسا، قوتها 50 ميجا طن دو تي ان تي. معناتها سيادتك كي تصنع بحيط باش تسيب لنا ان انرجي قوتها 200 مره من القنبله النوويه هذيا، دونك باش تسبب لنا في كارثه كونيه. برافو. السؤال اللي من بعده يجينا من عند أميمة بنت تواتي. ديجا مش فاهم علاش الناس الكل يسالوا فيه بالانجلي. What is the IQ and is there any way to increase it or decrease it؟ الاي كيو هو الكوسيون دانتيليجونس، يخلينا اون كيلكو سورت نحسبوا الذكاء نتاع العبد. باش نحسبوه لازمنا نعديو ان تيست بسيكومتريك من عند بسيكولوج ومش سيتات بودورو اللي تلقاهم في الانترنت. التيست هذا يخلينا نحسبوا الاي كيو نتاع الانسان. اون برانسيب الاي كيو نتاع الانسان العادي لازم نلقاوه بين 100 و 105. دونك كي يبدا الاي كيو نتاعك اكثر من 105 معناتها انت ولد، وكان الاي كيو نتاعك اقل من 95 اش باش نقول لك؟ الاي كيو تصنع باش يعاون الصغار اللي عندهم مشاكل في الدراسه نتاعهم، وهالفاكتور هذا يعتبر احسن فاكتور يعبر على الانتليجنس نتاع الانسان بارابور دوتر فاكتور، خاطر هو الوحيد اللي عنده 50% من لي ريزولتا اللي لقيناهم بالاي كيو يتمشيو مع حياه الانسان. مي الاي كيو حاجه فاريابل على الاخر، ال ديبون من المناخ، من البيرسوناليتي نتاع الانسان، من الحاله اللي هو فيها ومن البيئه اللي هو فيها. دونك يجم يطلع كيما يجم يهبط. ويا فرير زعما قداش عندي اي كيو؟ صدقني كان يفوت ال20 كله باهي. سؤال رقم 9 يجينا من عند البليد احمد خميري. شكون جا قبل العظمه ولا الدجاجه؟ شوف الاجابه اللي باش نعطيها لك الفا سو بازي سور لا لوجيك، ما فماش حاجه سيانتيفيك ولا اوبسيرفاسيون اللي كونفيرمي لي الشيء هذا، وزيد ما كنتش عايش في ليبوك هذيك. سيبوزون العظمه جات هي الاولانيه على الارض، العظمه هذه لازمها سورس دو شالور باش تنجم تفقس ويخرج منها فلوس، والحكايه هذه ما نجموا نعملوها كان ترمت الدجاجه. سيبوزون العظمه هذه طاحت في بلاصه وين السورس دو شالور موجوده، العظمه هذه باش تفقس وتخرج لنا فلوس. الفلوس هذه مادام مازال صغير ما يعرفش ياكل ومازال ما يغزرش بعينيه، دونك في ظرف اقل من نهار باش يموت. سو كي في لوجيكمون نقول اللي الدجاجه هبطت في وسط عظمه، هبطت على الارض، خرجت العظمه هذه، كركت عليها، خرج فلوس، وكلت هالفلوس، الفلوس هذه طلع صردوق، وبعد بداو يعملوا في الفازات. من غير ما نفسر لك شنو ما هما الفازات، فهمتني فرير؟ سؤال رقم 10 يجينا من عند فاطمه الزهراء. واي ذا سكاي از بلو. باش نجاوبك على السؤال هذا فما 3 حاجات: ضوء الشمس، الغلاف الجوي، وعلى خاطرك انسان. الشمس سايب لنا حاجه اسمها السبيكترو لومينو اللي فيه لا لوميير بلانش اي كي اي الضوء المرئي. الضوء المرئي هذا فيه جماعه نتاع الالوان هذوما الكل. يخترق ضوء الشمس الغلاف الجوي بطريقه عموديه اللي باش يعمل تفاعلات مع المكونات نتاع الغلاف الجوي اللي هما النيتروجين والاكسجين. بهالليزانتراكسيون هذوما فما ظاهره باش تصير اسمها لو فينومين دو ديفيزيون اي كي اي ظاهره
الانتشار. لازمكم تشوفوا الغلاف الجوي متاع الارض كالكسكاس متاع الالوان اللي يخلي الضوء الازرق والبنفسجي يتعداو وبقيه الالوان الكل يرجعوا للشمس. يقول القائل ما دام اللون البنفسجي والازرق تعداو، علاش ما نشوفوش اللون البنفسجي زاده في السماء؟ هنا نرجع لثالث حاجه واللي هي خاطرك انسان. في العين متاع الانسان فما حاجه اسمها الشبكيه ما تخلينيش نفرقوا بين اللون البنفسجي واللون الازرق. هذاك علاش رارمون نشوفوا اللون البنفسجي في القوس قزح. دونك خلاصه القول نشوفوا السماء زرقاء على خاطرها تعدت بالغلاف الجوي اللي يخلينا زوز الوان الازرق والبنفسجي، ومن بعد عين الانسان ما تخلينا نشوفوا كان لون واحد واللي هو اللون الازرق. وكان تحب تتوسع في الفينومين نتاع لونغور دوند والريق هذاك الكل، نافيتيك انك تتفرج في الفيديو نتاع ماستر بروس اللي تلقاه جوست في الديسكريبسيون. وبيسكو نعرف الفيديو هذه باش تخرج اون ريتار ممكن نوصل ل 11000 ابوني باش نزيد نجاوبكم على كيستيون بونوس. من عندي هيستوريا سما اللي يقول كيفاش نجمو نحلمو نكونوا واعيين بالذات نتاعنا، واولسو اسكو نختار على مخنا ولا؟ الاجابه نعم، نجمو نحلمو نكونوا واعيين برواحنا، والحلم هذايا تسمى لو ريف لوسيد اللي يفسروه زوز يوتيوبر توانسه درو ماي ساينس ويوسف شيبي. تلقاو زاد اللين في الديسكريبسيون. اسكو عندك اختراع على المخ؟ اي يجم يكون عندك اختراع على المخ ولكن بنسبه صغيره برشا، ويوسف شيبي يفسر بالباهي الحكايه هذيا. دونك فوالا يا جماعه ان شاء الله يعجبكم كونسيبت ازك خرمو. نعرف اللي فما برشا جماعه ما جاوبتش عليهم في الفيديو هذايا، وكما قلت لكم على كل 1000 ابوني باش نجاوب على سؤال. دونك كيما جاوبتكش في الفيديو هذايا نجم نجاوب عليك في الفيديو الجاي. وكان انت زاد تحب تسال السؤال نتاعك تنجم تخلي السؤال نتاعك في الفيسبوك في الانستغرام ولا في تويتر اللي تلقاهم في الديسكريبسيون. قبل ما نكمل الفيديو نحب نقول لكم يعيشكم برشا برشا برشا، يو ار ريلي اوسم. نحبكم على الاخر. شبيك وليت كلك ايموسيون؟ اي ايموسيون. نحب نقول لكم نحبكم برشا برشا، يعطيكم الصحة الناس الكل. ان شاء الله كل مرة نحاول نفيدكم بمعلومات جديدة. كان عجبتك الفيديو هذيا واستفدت بحاجة بارتاج الفيديو هذيا في الفيسبوك، ما تنساش تنزل بوتون سبسكرايب والنقوص اللي بحذاه، وما تنساش الشير يا فرير. Stay awesome guys and never stop asking. Peace.